بسم الله الرحمن الرحيم. كما عاينتم، احنا اليوم في اطار الافتتاح ديال فعالية مهرجان تبوريدة بجماعة عين ضربان الحلاف الذي تنظمه جمعية الحلاف للفروسية التقليدية والتنمية الاجتماعية بجماعة عين ضربان الحلاف في دورته الثانية. الحمد لله، جل الارتسامات ديال الزوار اليوم كلها كتقول بان الافتتاح كان في المستوى رغم الوساطه، رغم سميتو. الحمد لله، المهرجان اليوم فهو من تمويل شخصي من رئيس الجمعية بالتعاون مع بعض الاعضاء ديال الجمعيه، الحمد لله، منهم عبد ربيه اللي الحمد لله كنا مواظبين على ان الاستعدادات باش يكون الافتتاح في المستوى، والحمد لله هادشي تاتى لينا بفضل هاد المجهودات كاملة اللي درنا قبل. اليوم ما كانش شي جهة داعمه، شي مجلس بلدي؟ لا، ما كاينش، لا لا لا، شي جهه داعمه رسمية ما كايناش. المهرجان يعني المجلس الجماعي ديال الحلاف؟ لا، المجلس الجماعي ديال الحلاف ما عندهم حتى صله، ما كايناش شي شراكة او شي حاجة من هذا القبيل. فقط اللي كاين هو الجمعية كتنظم، اخوان كينظموا من تمويل، والتمويل كاين شخصي من طرف واحد اللي هو رئيس الجمعية الاخ ياسين ناجي. بالنسبة الحمد لله هادشي كله متجاوز. حنا اللي كيهمنا ان الاجواء دوز ديال والاستعدادات ديال المهرجان دوز في واحد الجو اللي كيسودوا واحد شوية الانضباط. الحمد لله، المقدميه كلهم ديال العلفات كلهم عاجبهم الحال، الاجواء رائعه، كاين شان الماء، كاين الحمد لله الضوء. تقريبا دابا 16 صربه اللي وصلنا، 16 صربه اللي دابا اللي كاينه. الاجواء مع المجموعة ديال العلفات اللي الحمد لله مقدمين جاو حضروا اليوم، اعتذروا واكدوا الحضور ديالهم في الدورات ان شاء الله الماجيه. وغنقولوا الشكر موصول للسلطة المحلية والاقليميه والاجهزة الامنية اللي تعاونات معنا كل شيء، الاخوان ديال المسعفين ديال الوطن. الحمد لله، الكل شيء مجند باش دارك الملك، كل شيء مجند باش دوز اجواء ان شاء الله في واحد الجو يسود الاحترام. الجديد ديال ان شاء الله ديال هاد الدورة الثانية راه هو ان شاء الله كان الافتتاح بواحد الزيارة ديال واحد الفنان الشعبي الاخ مهيول. الجديد ديال الدورة كاين احياء سهره فنية ان شاء الله يوم الختام، غيكون سميتو غيكون البطل ديالها هو الفنان الامازيغي مصطفى اومكيل. ان شاء الله كنتمناو الامور دوز بخير وعلى خير. ومرة اخرى غنشكروا جميع اللي تعاون مع كل من ساهم معنا من قريب او بعيد في انجاح هذه الدوره، واملنا ان يكون النجاح حليفنا في هذه الدوره. شكرا.